حبايب، كون كلنا نتمرض ولا زلم تتمرض. تقولون خوش، مستعدة اتمرض لي شهر والزلمه ما يتمرض له يوم واحد. يما الحبايب اغلبهم اللي هسه اللي يشوفني يقولون اي والله صحيح ما تلامي جوجو. غير ذا الزلمة تمرض لو وجع سنة لو فلاونزا، يما البيت كله يدخل انذار. اي والله شوفوا نحن النسوان نتحمل، اي والله اشكال نتحمل وبقلبنا اذا الزلمة تمرض البيت يدخل انذار. فما تشوفوني مختفيه صار كم يوم يا الحبايب، يقول لي جوجو شو ماكو، ما تطلعين وشش، وينك، شو مختفيه؟ الحمد هسه يلا جريت نفس، هسه يلا بين علي، بعد مبين علي بعد كوم مخالف كوم لاطخه. اي والله كان الزلمة مريض اسم الله عليه تشين وجوجو ما تخيلنها مصرع. ودي البرتغال، جيبي الشوربة، ودي الحليب، جيبي الاشياء الساخنة، الاشياء فيتامين سي. اي هسه شوية الحمد لله والله بعد هسه طلعت القضا والمضى، لا بخلا بخ جوجو ما خاله شيء ما مسويته. فقولوا لي حبايب وينك يا جوجو؟